صحيح، يعني ما نجمش نزيد باكثر من اللي قلته انت. يعني ثلاثة لاعبين جزائريين دوليين يعرفوا يعني الاجواء في الجزائر ويعرفوا الفريق ستيف وبعض اللاعبين نتاعهم. يعني هذا ما يكون كان يعني نقطة ممكن تعاوننا في التحضيرات ان شاء الله.